السلام عليكم، صباح النور. كي دايرين؟ نتمنىكم دائما تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم مرة جديدة في قناة الطبخ مع منال. بما انني دابا انايا يعني مسافرة، كنبغي نشارك معكم بعض البلايص اولا الاماكن اللي كيكونوا زوينين اللي تقدروا تستافدوا منهم، يعني كاستفاده اللي بغى يجي مثلا الحسيمه وبغى مثلا بلايص زوينين. كنشارك معكم بعض الفلوغات اللي بساطين وصغارين. اليوم غادي نشارك معكم واحد l'adresse اللي زوينة بزاف اللي بغى يفطر. طبعا هي café restaurant، ولكن كيديروا البوفيه، يعني اول قهوة هنايا في الحسيمه او لا كافي كدير بوفيه مفتوح ديال الفطور، يعني واحد système زوين وواحد الهميزه اللي زوينة. بقاو معايا باش تشوفوا الفطور اللي كيقدموا هاد الكافي، وفي نفس الوقت المناظر. يعني هاد الكافي سميتها Tres Sabores، جات في حدا يعني في اوتيل ميرا بالاس. يعني اللي ما كيعرفش يعني الحسيمه، غير الطاكسي، طاكسي صغير تقول ليه ميرا بالاس كيوصلك تما، راه تما صافي القهوة يعني تما فيها. كيديروا البوفيه في الصيف، يعني غير في الصيف اللي كيديروا هاد البوفيه ديال الفطور، يعني بوفيه مفتوح، ثمن جد مناسب، الفطور زوين. انتم غادي تشوفوا معايا. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو ليا واحد اعجاب وواحد اشتراك اذا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناه. بقاو مع الفيديو وشكرا على المشاهده. وهنايا حاولت نصور لكم البوفيه اللي عندهم ديال اليوم. كما كتشوفوا كيبداو بالشباكيه، التمار، عندهم هنايا الحسوه ديال الحليب اولا الدشيشه اولا البلبوله، وهنايا عندهم الحريره، هنايا عندهم ال charcuterie بالموتزاريلا، عندهم dinde fumée، عندهم كيسو ديال البوله، عندهم كما كتشوفوا الكاشير اولا مرتديلا، الجبن، يعني عندهم داكشي متنوع. هنايا les salades كما كتشوفوا اللي كيبغي يفطر في الصباح يعني عندهم كلشي، الخيار، salade ديال الروز، هنايا عندهم البطيخ، عندهم الدلاح، هنا طبعا املو والزيت وميلميلاده والزيتون، يعني داكشي متنوع. هنا الزيتون الكحل، الزيتون بالانواع ديالو. وهنا غادي ندوزو يعني اللي كيبغي يفطر داكشي بلدي، عاوتاني البغرير والحرشه والرغيفات، هنايا عاوتاني les quiches، هنايا هادوك les croissants معمرين بالكيسو و dinde fumée زوينين، خديت وحده يعني زوينين. وهنايا عاوتاني البيض، يعني اللي كيبغي يفطر بالبيض مسلوق، يعني في الزيت. هنا الكبيده مشرمله مع مطيشه، هنايا الاومليت، هنايا les saucisses اولا مرقاز. وهنايا كنجيو الحلو، يعني كاين هاد الكيك، كاين هادي بحال الكنافه، كاين هاد بحال tarte ديال l'amande، les amandes اولا اللوز. هنايا كاين هادو بحال الكرواسات معمرين بالكريمه ديال الحامض، كاين هاد الكيك ديال الشوكولا، كاين هاد الكنافات اللي معمرين لداخل بالكريمه. وهنايا viennoiserie، بغيتي كرواسا، بغيتي petit pain. هنا عاوتاني هاد les desserts اللي كيبغي دوك، يعني دانون اولا salade fruits، يعني داكشي متنوع وزوين. هنايا les sirops، واللي باغي غير اتاي هكذا، ديال les sachets، المهم اللي بغيتيه كاين. هنا بالنسبة للمشروبات عاوتاني هنايا كاين عصير د الليمون وهذاك mojito، mojito زوين بزاف. يعني اللي كيعجبو منعش. هنايا اتاي، عاوتاني كاين اتاي بالسكر واتاي بلا سكر، كاين هنايا ال céréales كما كتشوفوا اللي عنده وليدات صغارين، كاين القهوة عاوتاني، هنايا كاين الخبز بالانواع ديالو، باقي داكشي طري وزوين وسخون كما كتشوفوا. كاين الخبز بالاشكال والانواع اللي بغيتي كتهزي وكتفطري. وهنايا المنظر هاد القهوة اولا هاد ال café restaurant كتطلع على المنظر زوين ديال البحر، منظر رائع. وكاينه حتى التراسه الفوق، ولكن التراسه الفوق ماشي ديال الفطور، يعني كتفتح تقريبا من 15 في شهر 7، يعني خاصة بالاكل يعني التقليدي المغربي، يعني الطواجن و يعني هذاك الشيء المغربي كيديروه الفوق، ما تقدريش اي حاجة تاكليها الفوق في التراسه. وهنايا لتحت كتجلسي فين بغيتي وصافي. يعني انا حاولت انني نعطيكم جميع التفاصيل. بالنسبة للثمن ديال الفطور فهو 80 درهم للشخص، وبالنسبة للاطفال الصغار ف تقريبا من 4 سنين لتحت ما كتخلصيش عليه، يعني gratuit. ويعني كتبقاي تفطري واللي بغيتيه كتاخديه، واذا بغيتي تزيدي كتزيدي. المهم بوفيه مفتوح. كنتمنى ان الاقتراح ديال اليوم اولا هاد الهميزه اولا هاد التجربة اللي جربت انا وعجباتني، نتمنى انكم اذا بغيتو نتوما تجربوها، اولا جيتوا الحسيمه وبغيتو فين تفطروا شي فطور زوين وشي فطور يعني هكذا على المناظر الزوينة، تجيو لميرا بالاس اولا ال café restaurant تريس سابوريس وغادي يعجبكم، اكيد غادي يعجبكم. شكرا على المشاهدة، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله مع vlog جديد. مع السلامة اصدقائي.